ماذا تصنع إذا فاجأك التثاؤب أو التثاوب في موقف ما؟ جاء في الأدب المفرد للإمام البخاري حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إذا تثاوب أحدكم فليضع يده على فيه فإن الشيطان يدخل فيه. وفيه الأولى بمعنى الفم، وفيه الثانية هي حرف جر أي بداخله. فيصنع الإنسان هذا الصنيع ليقي نفسه الشيطان ومداخله إلى الإنسان في الأفكار أو الجسد أو ما إلى ذلك. فلنتحلى بهذا الخلق النبوي العظيم، وهو وضع الكف على الفم وتغطيته حال التثاؤب، لأن منظر الإنسان حينها يكون غير متزن، إذ يراه الناس من أمثاله وهو فاتح وفاغر فاه بوضعية لا تليق. فهذا أحفظ لمروءة الإنسان، ولنصنع كما أمرنا نبينا صلى الله عليه وسلم.